جمال الازبكي، تحياتي. تحياتنا الدكتور جمال. الدكتور جمال الانسان العظيم والعظمة لله. يوم امس كنا جالسين وانا نتحدث في هذا الموضوع. يم جمال؟ يم دكتور جمال، نعم. نعم. فقال هم شعراء ثلاث. منهم من يقرأ. يقرأ ويكون كثير القراءة. فيحاول أن يكتب. نعم. فتكون قصيدته واضحة، يعني مثل ما نقول بالعامية جايب قوة. صحيح، نسميه احنا نبات اشتراك. ومنهم، نعم، بالقوة يعني. ومنهم من يكون موهبة. نعم. وهذه الموهبة تنتقص إلى الخبرة. اي طبعا. راح تكون قصيدته فيها صدق الأحاسيس. صحيح. okay؟ نعم. وواقعيتها وحقيقتها. اي نعم. لكن ما تكون بها لمسة الخبرة واضحة. طبعا. ومنهم من كان موهوب وثقف نفسه. نعم. فهذا هو أفضل طبعا صنف منهم. نعم. هذا هو أصلا عنده موهبة. نعم. ثقافة هسه برأيك وشحنها في شحنات ثقافية. أستاذ حسين، بس خلينا نكمل أستاذ، العفو إذا ما صير زحمة. لا براحتك. فشحنها في شحنات ثقافية. فأصبح هذا الشاعر المتكامل، هو عنده موهبة ويعرف شلون يشتغل قصيدته بطريقة صحيحة. أحسنت. العفو أستاذ على الحديث استرسل. لا لا العفو، لا براحتك، الحديث هو إلك، أنت ضيفي. الله يسلمك. أنت كل الحق إلك. لا الله يخليك. مساحة الحديث الأوسع إلك. الله يخليك. بس أنا شنو هسه أريد أسمع من عندك بعد من إبداعاتك، فالقصيدة جميلة ورائعة للناس حتى لا ياخذنا الوقت. ليل أزرق بحضن الهور اجي وحدي على قلب الطين اخط اسمك، واغمض عيني واتخيل واحطن بالجفن رسمك. الله. واقول لك ليش يا العطرك شريك بعنبر المشخاب، انا اعتازك هو وتبخل علي شمك. الله. انا اعتازك هو وتبخل علي شمك. حلو حلو. عفت بي وجع شمعة على صينية فرح بالعيد، اوج بروحي بس الناس متونسة. الله الله، جميل جميل رائع. عفت بي وجع شمعة على صينية فرح بالعيد، اوج بروحي بس الناس متونسة. حلو. واقول لك نص عمر بي تعال وخلنا كيف بيك، ليش تقول مو هسه؟ الله. عمت عين البرد من لاح اصابيعك زرق صارن. اقول لك الحلوات حسين، الحلوات مو شرط اقول لك عيدهن، انت اوتوماتيكيا من يمك دوس الخضرة. يلا توكل على الله. ليه الازرق بحضن الهور اجي وحدي على قلب الطين اخط اسمك. الله. واغمض عيني واتخيل واحطن بالجفن رسمك. واقول لك ليش يا العطرك شريك بعنبر المشخاب. الله. انا اعتازك هو وتبخل علي شمك. الله. عفت بي وجع شمعة على صينية فرح بالعيد، اوج بروحي بس الناس متونسة. واقول لك نص عمر بي تعال وخلنا كيف بيك، ليش تقول لي مو هسه؟ عمت عين البرد من لاح اصابيعك زرق صارن. الله. زرق صارن مثل وجهي من ذكرك واختنق وانجن. الله الله الله. ويا رفة شعرك ويا الريح تشبه قلبي وجفوفي، يرعشن هيك لو مريت. الله. ويا الحالف لك بروحي الك رايه وعلك شديت. الله الله. اجدم يا بخت وانساك. الله رائع رائع. اجدم يا بخت وانساك، عفة وتنعبر بالشوق بيها البخت ما يرضى. وتدري انت اللي يجي باسمك بليلى وقيس يتوضى. الله. وتدري. حلو حلو. وتدري انت اللي يجي باسمك بليلى وقيس يتوضى. يا كل رفة رمش مرتين افكر بيك، هم اخطر على ظنونك. الله. دبخ نار بندى عيونك. الله الله الله. ردت بحلام اعيش وياك ساعة ونار تهفتها، ووجهك عني لا يندار. لو دارت وجهها الساعة يعني تضيع هيبتها. الله. لو دارت وجهها الساعة يعني تضيع هيبتها. الله. ما بي حيله هما بيك يا المالك خلق همك. قمت منك درت وجهي واحس تزهق ورد للطين واشتمك. الله. واقول لك جيت المن عفت روحي بعطش بالقيض، يا الجيتك اعدال الماي طيفك ما وصل ليها. الله جميل. رسالة انت عفت روحي واقول لك جيت المن عفت روحي بعطش بالقيض، يل جيتك اعدال الماي طيفك ما وصل ليها، رسالة انت وقروك بمحشر الشمات. الله. مو تدري الرسالة تنقري ما يظل طعم بيها. الله الله. بس بالبخت. حلو حلو حلو. اي رسالة انت وقروك بمحشر الشمات، مو تدري الرسالة تنقري ما يظل طعم بيها. بس بالبخت ما تكذب. لذيذ انت. الله. لذيذ انت بملفة الماي ما بي طعم بس يلذ. الله. خذت روحي وعفتني بطرق عظم ودم، واعذروني تراه التنوخذ روحه بعد للناس ما يهتم. الله. يا غمراي هو الريحة ولف ما بي مثل عطاب ما ينشم. الله الله. جميل. اي يا غمراي الهوى. يا غمراي الهوى الريحة ولف ما بي مثل عطاب ما ينشم. الغيمة غيمة انت، غيمة انت وبقت بسماي ما نزلت، وانا بي العشق شتلات بس من العطش يبست. الله. الغيمة بلا مطر شو تفيد، شو بيها الصبح هم ينقلب ظلمة. الله. وهيك بحسرتك ظليت، والمثلك ترف مفروض بين ضلوعنا نضمه. الله. والمثلك ترف مفروض بين ضلوعنا نضمه، شود الماي فوق الماي ما ينعاش. فعلا. وادت الورد بس هاجر الفراش، يا وردة روحي هاي الناس ما ظن تعرف وشمك. وسلامتك استاذ. تسلم. الله يسلمك. قصيدة رائعة رائعة وجميلة وكبيرة. اي والله مبدع. فدوى اروح لك. احسنت احسنت. احسن الله اليك. احسنت. حلم كبير. وانت فدوى اروح. صور بلاغية رائعة، سباكة رائعة، موضوع، سلاسة، كل هذه المواصفات موجودة. قصيدة كاملة المواصفات. أنا رأيي الشخصي يا أخي، أنا ما مبالغ.